السلام عليكم شباب، اليوم رجعنا لكم مقطع جديد. قبل ما نبلش المقطع تنسوا ال like وال share وال subscribe تفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد تعليق مفيد. اترككم مع المقطع. طيب لا ما زبطتش، يفقع وجهه. متنا هيفقع وجهها. لا يلا بيقدر يندمج، بيقدرش يندمج. بس ايش هاي؟ طيب ول بس هاي حكى 4. ضيعناها على الفاضي صح؟ ندز هذا وهوبا بوم يعني وجهه، فقع وجهنا صح؟ طيب افقع. لا هي غيبت. اضرب. لا لا اشياء. طيب افقع وجهه. هوبا هوبا. يلا يا رب ما يضرب، اجيب 5 قبل ما يضرب. بسرعة بسرعة. ضرب. لا بديش اقتله، بديش اقتله، بدي اهيلهم. مين هيل؟ هيل هاي. طلع هيلت راح ضربها مخ. اي هذا بصبرش على طول بضرب. بس يا حبيبي خلاص بس زودتها. Easy. ستيفن زاد level. زيد دفاع. لا عندها level جارنت. دقيقة. Check this out, Steven. طيب معنا مفتاح احنا. ايش هاي؟ اعطيها جارنت. لا selection remaining. اعطيها هاي، اعطيها هاي. يعني نزيد بينهم الصداقة وبصير ايش. طيب بس معنا مفتاح احنا ولا لا؟ ناسي. معناش. لا فقع وجوههم ولا نشلف؟ شلف شلف شلف. غلط غلط. مليون واحد هون. كمل. احنا جينا من هون. في فوق نجمة، هاتها. يعني طلعتي فوق ورجعتي، ليش ما اخذتيها؟ كلهم يطلعوا فوق، خذوها يا زلمة. لا حول ولا قوة الا بالله. شلف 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 فرق شلف. احا. ايوه يا حريقة هذول. صندوق افتح. يا سلام، هذول كثير بنلاقيهم. كم واحدة صار معنا؟ 15. لساتنا بالحلقة الرابعة. في شي فوق، كيف نروح له؟ كيف؟ دقيقة لو كيف نطلع فوق؟ في مكان نطلع له من هون؟ بعدوا عنا ابو ايم حريقة انت بس. ايوه شو هذا؟ وات؟ معناش خلاص، معناش نحاول. ونقدر نحط هاي. دقيقة، لا طيب نرجع نكمل مشوارنا. بقدر ننطهم. شو في هون؟ Speed, increase moving speed outside of battle for 30، بس 30 ثانية. هاي واحدة خضرة. طب ما فيش شجر نرجع هاي يصير نتسلق عليه. افتح شليف. هاي رجعت لهم. السلام عليكم يا شباب، مقدرش انزل. والله نرجع نلف. شو ورانا؟ غريب ما درعمش علينا. انزل. ايوه ستيف انقلتش هيك فجأة. احنا وين؟ خلينا نجيب كريك، نجيب كريك دقيقة. جيب. اول اشي هات هاي. لا مش انتي، مش هيك. افقع box، افقع الثاني. Easy. لا مش انت برضو. جيب كريك هسه. كيف بدي اسويها؟ اعمل هيك. لا معناته خلينا على السريع. لا برضو. طيب من وين اسويها؟ طب هسه بقدر ادزهم؟ لا بقدرش حدا يدزهم، اي حدا. لا طب هسه هاي تركب مع هاي، يعني اول اشي هاي، دقيقة نرجع لهذا. اول اشي هاي تركب مع هاي، وهاي بركب معها هاي. خلاص خلاص، بس بعد بعد، تعال ارجع نعملها بس عشان نعرف الترتيب. هيك هيك، مش ظابط. طب نرجع نعيد. ها يي دقيقة. لازم اوقف بالنص يعني. لازم اسويهم ولا عليك؟ طب نقدرش ندزهم بالمرة. جرب ستيفن. طب ايش اسوي هون؟ مش عارف. طيب هسا اول اشي هاي، احنا عارفين ان اول اشي هاي صح؟ ايه. طيب طيب نرجع على النص. ها برضه مش ظابطة. اكتشفت السر، طلع في واحدة وراي كسرتها بكوني. زبطها يلا هسا. أخيرا الحمد لله. Special location to use it. وين؟ طب ها. أخيرا. طيب خلاص خلصناها صح؟ هيك نروح هون. 50%. كمل مشينا طريقنا. احنا وين كنا نرجع؟ نفتح الباب. صح صح نفتح الباب. منين نروح له؟ هي وين بدي اروح للباب؟ انا بس هون هيك علقت، نطيت من فوق بالغلط. لا لا بدناش نتعارك مع ناس. لا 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 لا. صندوق free. ايوه نشوفهم بظل اخر حلقة نزبطهم. بس هسه وين الباب؟ احنا وين؟ وين ستيفن؟ ايوه ستيفن. شلف ديلو. اوف زحلقها. الباب وين يزم؟ هي. بس الباب فيه وراه هاي، بس هيك على الفاضي يعني جينا. نرجع هاي. افقع. لا مش هون، هون. هات. يا سلام loot. طيب في تحت اشياء هون. هاي اللي اجت منه هاي. احنا بدنا heal صح؟ نهيلهم. تهيلهم. فتح الباب. وين راح نروح مش عارف. اوف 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 اوف. نرجع نرجع دقيقة، اخذنا كل اشي خاص منيح. ايش حكى؟ سمعها هيك؟ A crystal gem. So, my prism wasn't the only thing that managed to stay intact after the diamond's retaliation. Was it you that activated my prism? No wonder the poor thing's so confused. You don't even know how to properly use it. Let me show you how it's done. And that should do the trick. احا boss متنا. Oh man, that monster. It's ديف شو؟ ايش نسميه؟ نسميه هذا اسم طويل احسن صح؟ The Bladinator! Steven, did you really just name the monster? Well, yeah. Doesn't it seem like a big boss monster like this needs a name? Get ready, team. اعتمدوا على الخيار تبعي. In here طيب. somewhere. Do your thing, thing. إيه شو نعمل هسه؟ طب دقيقة، ها استخدم هاي. What، شو هاي؟ مش مبينة عندي. Over the heal the entire team 825. لا لا غالية. نستخدم هاي طالما مهيلهم، نعطيها بوكسين احسن صح؟ تشيل درعها. Ready? اضرب. روح اضربها هسه. لا مش هاي. ستيفن روح يا معلم افقع. هذا الاندماج تاعهم يعني اللي بكلف 6 صح؟ بل هذا الاندماج تاعهم اللي هو العزف تبع ستيفن، العزف تبع كريك. طيب هسه انتوا عارفين ايش راح نعمل. افقع. لا كبستها بالغلط. اخذ له خشبة بس بفقع وجهنا. ايوه فقعنا ب RPG. نعطيها مع ستيفن صح؟ جرب مع كوني. اوبا شو بيعمل بالخشبة هذا؟ خليها فاس. احا متنا يا شباب. نفقع وجهه. 9 معناته لازم نشيل الدرع. شيل. Ready? لا مش مشكلة، بس بس اقعد اصد. يجيبوا خشبة بيروحوا عنده يفزعوا له. Yeesh, tough crowd. اذا دمجوه ما بيرجع يعزف. This one's just a tribute. رجع اعزف يا زلمة. فقع وجهه. ايوه وصلنا، روح للنص. يلا هانت. تعال وين رأيي؟ لا تروحوا عليه، ليش هيك؟ ايوه مكمل عزف مثابر الشاب. طب ليش بيروح الدرع كل ما اضربه؟ لا لا ارجع اضربه من دون درع خلاص عادي مش فارقة. لا مش انتي، استخدم كوني واضرب. نفقع وجهه المرة الجاية. اي هذا حامل خشبتين متنا. لا اوف مليون واحد بضرب يا زلمة. Remind me to never get on your bad side, Garnet. افقع. ليش هيك صوته عالي؟ اي ليش هيك صوته عالي ولا ليه؟ افقع وجهه. خلاص هيك راح ال glitch صح؟ رجع الصوت. لا لسه موجود بس يلا عادي مش مشكلة. I can take a hint. Looking a little hairy. اوف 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 اوف. لا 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 مات. Oh, jeez. كنت بدي بس بس ولك هلكتنا، راح نموت نظل هيك. بدي اضرب بسرعة. نعطيهم فطور جماعي، بس كيف بدي اعيش كريك؟ نعيشه. لا ماتت. صرت اقعد استنى. هيلها. هيل. يا رب ما يموتوا. رجع اخر واحد قدام واضرب بسرعة بسرعة. بدي وقت الشنطة يروح. فقعنا. حلو متنا. طيب فقعت وجهنا صح؟ ما طيب شباب، من نهاية المقطع لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتفعيل جرس التنبيهات عشان يصيركم كل جديد، تعليق المفيد. شوفكم المقطع الجاي ننزل ما بعدين ان شاء الله.